هذوك شرف عمارة شرف ديما ما نقدروش نهضروا عليه، ما عندهش شرع، عنده 6 شهور ولا 7 شهور، خليه يزيد شوية باش نعرفوا واش نقولوا. بس non commentaire، non commentaire. بالنسبة انا قلت لك كل شيء، يعني فاهم. ايه لا، انا عندي مصلحة فريق، انا عندي مصلحة فريق، انا ندافع على الفريق تاعي، هذا هو خويا. كي نشوف الفريق تاعي مظلوم ندافع عليه، واللي يظلمني نهضر عليه.